الله أكبر والعزة لله. كتائب غرباء الشام، اقتحام فرع الأمن السياسي، مدينة راس العين. الله أكبر، الله أكبر والعزة لله. الله أكبر، الله أكبر، تكبير، الله أكبر. تعالوا يا شباب، ايش فيكم؟ الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر والعزة لله. جايينك والله جايينك. الله أكبر. كتائب غرباء الشام، كتيبة الشهيد ماجد عبد الحي، تحاصر فرع الأمن السياسي. الله أكبر والعزة لله. إبراهيم، إبراهيم، وحيد، تعال. يلا شباب حقول يلا. عملية اقتحام فرع الأمن السياسي. شايف شيء؟ شو صار؟ الحديد مخترقه. ها؟ من فوق هو. مخترقه. من فوق. عدي؟ ما في حدا يعرف. في دير بالك. تغطي تغطي عني؟ عم هيك روح انا بغطي عنه فوق. وين فوق؟ ما في حدا فوق يا رجل. لكن هاي شبابنا كله بالارض يا رجل، شوي. وين لكن من عم يجي ضرب؟ شو بعرفني هو عم يضربوا. هذا اخي عم يفتر هون هيا. وين وين؟